بسم الله الرحمن الرحيم. अजन इधर बैठ الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه الشمس والقمر بحسبان. ما شاء الله يا رحمن، بارك الله في عمرك. والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها ووضع الله يفتح عليك، الله يفتح عليك يا شيخ ليدي. والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها ووضع بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه بسم الله الرحمن الرحيم. ما شاء الله. الرحمن قارئ أول في كل عالم لا شك. الرحمن علم القرآن خلق الإنسان
ما شاء الله. إن القرآن ينزل والله علم القرآن تقبل الله خلق الإنسان علمه البيان الشمس والقمر بحسبان بسم الله الرحمن الرحيم ما شاء الله. ما شاء الله الله في عونه नारे तकबीर शेख ईदी शाबान साउंड थोड़ा सा कम कर दे साउंड थोड़ा सा इको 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 بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم خلق الإنسان
والنجم والشجر يسجدان والنجم والشجر والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا فنان ملك النغمات. والنجم والشجر يسجدان كمان والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها ووضع नारे तकबीर, नारे तकबीर, नारे अहमद हिजा साहेब, नारे शाबाश। فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام والحب ذو العصف والريحان
فبأي آلاء ربكما تكذبان خلق الإنسان من صلصال كالفخار والنجم والشجر يسجدان حفظك الله من كل شر ومن كل سوء ومن كل عين كمال فيك فاكهة والنخل ذات الأكمام ما شاء الله حفظ القلوب بصوته والحب ذو العصف والريحان فبأي آلاء ربكما فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام والحب ذو العصف والريحان فبأي آلاء ربكما تكذبان خلق الإنسان من صلصال
الجنة